Hola, hola, ¿cómo estás? Estoy bien, allez سي ابراهيم، allez سي ابراهيم، allez سي ابراهيم، allez سي ابراهيم. هانتوما اليوم جينا نرتبو قريب سي ابراهيم مسكين، سي ابراهيم دياز. وهانتوما راني شريت الكاسكيطه وجينا نقولوا كلمات لسي ابراهيم. ومن طبيعة الحال ما يخفاكمش انا غنعطيهم العصا لدوك الهادزه اللي تعداو علينا، ونهضروا مع السي ابراهيم. المهم وحده بوحده، ماشي وحده على وحده. هي نتوما بلاتي، وهانتوما شريت الكاسكيطه، هي باقا بالتيكيتا باش نهضروا مع السي ابراهيم. الراية لا لا، الراية عندي من ديما، الراية ما يمكنش، الله يا ودي، الراية ما تخطى حتى دار. نحن غاربة، إيه اللي ما بغانا تعمى عينو، هكا ديما، إيه موتو يا المسميمة، هكا ديما، اللي ما بغانا تعمى عينو، هكا ديما، موتو يا المسميمة. ايوا المهم سي ابراهيم، اجا وليد، اجا وليد، قرب قرب قرب، اجي نقول لك شي كلمات الله يرضي عليك. اجي اجي سي ابراهيم. محتاج بعدا باش تمسح دوك الدميعات ياك. حاجة بعدا نقولها لك اوليدي الله يرضي عليك، ما تبكيش اوليدي، ما تبكيش. هاك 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 اوليدي، هاك هاك اوليدي، مسح دميعاتك، هاك مسح الدميعات وما تبكيش. يلا هاك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، هاك يلا امسح لك الدميعات. هاك انا امسح لك، دور عندي دور. باقي مقلق، معليش والله الا معليش، وما يبقاش في كل عام وشكلها غير حنا داك الهدف العلمو ما بغيناش ما خصناش. نتوما راكم رابحين، شنو شحال ما بيدنا يا سي ابراهيم، والله ما بغيناه، ما بغيناش ما خصناش. حنا خاصنا غنشدو هذيك التريكه، عرفتيهم هذوك اللي طوالين وزرقين بزاف، زرقين امهم لا في اخلاقهم اماهم ولا حتى في سميتو ولا حتى في حركاتهم. الله يخليها سلعه، مرة اخرى ما بقاش يدخلوا عندنا. صافي سالينا. لا لا، حنا الباب ديالنا نسدوه، حتى الطيارة ديالنا مبقاش تهز الزرقين، ماشي اي زرق، هذوك الزرقين اللي تعداو علينا. ايوا ما بقاش في كل حال، عرفنا شنو كاين، عرفنا. اجي نقول لك بيني وبينك دابا السي ابراهيم، واخا كتبكي اسمعني دابا بيني وبينك، قالوا لك معليش معليش غير دير راسك، ها يعطيها لي ياك بعدا، ياك بعدا ودوي. صافي السكوت علامة الرضا، صافي صافي الله يرضي عليك اوليدي. قلت لينا اللي كنا كنتسناو واللي كنا بغينا نعرفوه ونسمعوه، صافي الله يرضي عليك. Muy bien سي ابراهيم، bienvenido بيناتنا à مارويكوس، صافي مزيان. الله يرضي عليك، عرفتهم هم داروها. ولكن شوف اوليدي ما تقلقوش، حنا كاع ما كيهمنا داك الكاس الصلع، واش تيهمنا حنايا؟ تيهمونا ولادي غير نتوما، تيهمنا ولادي وجوهكم. ما تبكيوش، مسحوا، شوفوا مسحوا الدموع. انت ولا الاصدقاء ديالك مازال نجيبكم ان شاء الله واحد بواحد. ما تقلقش حكيمي، وما تقلقش الزلزولي، وما تقلقش العيناوي. بونو، بونو كورتك يا بونو، ما تقلقش، انا مزوق، انا مزوق، انا مزوق، ما تقلقش يا بونو والله العظيم. واش سي باري سي جماعي، ما تقلقش يا ولدي، ما تقلقش نسيري، وما تقلقش اللائحة كلها، لائحة المنتخب راس l'avocat والله العظيم الا الله يرضي عليك. سالينا، ضحكوا شوية، عرفنا شنو كاين تما. حنا راه شعب مغربي، والشعب المغربي تبارك الله ذكي. وتحية ملكية، تحية ملكية ملؤها المحبة والتقدير لصاحب السمو الملكي المولاي رشيد، يه مولاي رشيد. ايه تحية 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 ملكية. ايه علاش؟ لأن قلبو مع قلب حبابنا. سمعتي يا وليدي؟ Muy bien escúchame دياز، escúchame سي ابراهيم، انا نقولها لهم قلبو مع قلبنا. انا قرب يبكي معاكم، لا العادي انا هنا شفتو كان غيبكي مسكين. والمهم شتي داك الكحل، داك الهادزه، داك الطويل، داك مسخوط الوالدين، داك الطويل اللي كيسحب راسو غا هو اللي كاين في الدنيا. راه كاين ما طول منك وكاين ما شد منك. والله ونشدك في شي زنقه ما تتخرجش حتى نشوط لمك الكرعين، سمعتيني؟ هادشي ما تيدارش، لا انت ولا داك القروده اللي جبتو لينا، هادوك القروده يشجعوا عباد الله. ديتو الكاسيه، ولكن هذاك الكاس اللي ديتوه واش جاتكم تقدير واحترام؟ والله ما لا شتوه. تبارك الله، النماذج اللي خاصنا نحترمو، النماذج اللي خاصهم التقدير، ربحوا التقدير، ربحوا المحبة وكبروا في قلوب الناس. الله يا سلام. لا تبكوا يا ابني، والله لا تبكي، والله العظيم لا دموعك غالية وديرها تيبتينا قلبنا. انا مزاوي، سير قول لصحابك، قول لهم قال لكم بوجلابه ما تبكيوش، بوجلابه بغيتو دابا ويقول لهم قال لكم ما تبكيوش. راه قلوبنا تابو تابو ورابو. ياه يا ودي، ولكن اش نقول لكم، المرة الجاية غنكون انا في ال terrain، المرة الجاية انا اللي غندخل البشر، لا ندير عشاش ويدي في يد الامن ان شاء الله. يا سيدي ربي، ان شاء الله ما كاين غير يدنا في يد الامن، ما كاين شي جني كحل يدخل، شي جن مول قرون كحل يدخل يسودها علينا ويبكي لنا دياز ويبكي لنا الشيبونو ويبكي لنا اسماعيل ويفلق لينا العيناوي ولدنا الحبيب الصغيور مسكين. الله يا ودي، اش بغيتو عندنا؟ هاد الوليدات هادو اش بغيتو عندهم؟ صنعوا المجد، صنعوا الفخر، صنعوا السعاده، صنعوا كل شيء. اش بغيتو عندنا؟ هادوك les Indiens شنو بغيتو عندنا؟ اما خلاص داك المدرب، داك سراق الزيت، داك الطويل، ما عرفت منين جابوه. عليا باليمين ونشدك بشي قنت، عليا باليمين تنشرحها لك بالدارجة مزيان، غادي نشرحها لك بالدارجة مزيان. ودوك الفاط ديالكم اللي جايبين كتمسحوا فيهم وتلوحوا تما، شكون قال لكم ال gazon ديالنا قبل على فاتكم بعدا؟ ها يلا، لا حنا خاصنا بلاد بيكون واعي وانسان يكون كيخاف من الله، الشعوذة والمنافسه. لا يا سلام يا سلام، الله الا زوينة هادي، نديو la coupe d'Afrique والكاس اصلع الراس ذهبي نديوه بالفوطه. ايوا اش بان لك هادي؟ باقا وليدي مقصح ياك؟ انا مجاوبه فيك، ما تبكى وليدي. دابا انا مجاوبه فيك، رمضان قرب، خليونا ديك التقليقه ترجموها ان شاء الله اهداف اخرى ان شاء الله محققه. وهاد المرة يا وليدي شوف، واخا يقول لك شي واحد غتنوض ولا غتنوض، حنا معاكم. الا ناضت نوضوها. ايوا واش غير الغبابر؟ خلي الغبابر تنوض. والله يحفظ بلادنا من الفتن، والله يحفظ بلادنا من تنواض، والله يحفظ بلادنا. كاع اللي بغى بينا شي سوء الله يسبقو فيه، كاع اللي حسدنا دعيناه الله، وكاع اللي باغي بينا شي قرينه كحلة واسير الله يشدو فيها قبل ما يطلع الصباح يبقى فيها هو. ايوا ياه، البلغه ديالكم ديال السوء خليوها في بلادكم. هنا راه بلاد الشرفاء، بلاد الملوك، بلاد العز، بلاد الكرم. كليتو وشربتو يا المساخيط، كليتو خيرنا وشكرتو غيرنا. هادشي لي دعيو عليهم لي داك الكاس يدخل عليكم بالوجع ان شاء الله العام كامل تجي la coupe d'Afrique الجايه، واللي داه بلا حق الوجع ان شاء الله حتى تجي la coupe d'Afrique ان شاء الله. الوجع مع الانسان، ها ماشي داك الوجع شوية هكا، لا لا، بلا دواء ما يداويها دواء، حيت حنا بغينا la compétition تكون شريفه، ما نظلموش، ما نطيحوش عباد الله. اش دار لك اولدي؟ اش دار لك دياز؟ هذاك السلوك اللي دار هكا، اللي سحب راسو هو كلشي دار لك هكا وشفنا طيحك وحطك الارض. شنو قال لك؟ قال لك شي حاجة؟ قول لي والله يقول لك شي حاجة تنتلاقى ليه. مشي نصايب ال passeport دابا، ناري مش انا نمشي لسينيغال، الله يجيني خليه هو يجي عندنا. في بلادي انا نكون سبع، ما نمشيش انا لتما. ها ها هاي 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 هاي، قالوا لك. فيهم اللي كيصلي. لا حقا بناو الجوامع، بناو المساجد، لا هذاك باه امام وهذاك باه تيصلي صباح وعشيه، وهذاك مو تتقوم الليل. الباكور كانوا تيقوموا الليل، ما يجيبوش الفاط ويحطوها حدا بونو وحدا حارسهم، وكانوا تيصوموا، تيعرفوا رمضان ومسلمين. ما يديروش هاد الضجة اللي داروا، ما يحرموش الناس اللي مستحقه الكاس من الكاس. الله يجعله يتهرس عليهم ان شاء الله. شوف راه هذاك الكاس تابعينو عينين ودموع دياش بعدا والفريق ديالو، وتابعينو دموع 40 مليون مغربي. سيروا ودي هذاك الكاس، فضيحتو باقي يجمعوها. يلا سالينا. ايوا صافي، حنا الكيسان ديالنا هما كاس وليد الركراكي، كاس زلزولي، كاس وكيسان هما، وباقي جايين كيسان صغار. طلع الكيسان تبارك الله، ها الكيسان، ها الكيسان ما تيتهرسوش باذن الله. ها الكيسان ان شاء الله نايدين. يلا وليدي سير ترتاح، شوف مسح دموعك، لا تخاف، حنا كنفتخروا بك. وها انت ولدي، ها عاش الملك، عاش المغرب، لا عاش من خانه. اموتي يا المسيميمه، هكا ديما اللي ما بغانا تعمى عينو، ولكن تعمى عينو شوفوا راه ماشي بالسواح ولا غير هكاك، وتعمى عينو ان شاء الله اللي جا عندنا نديرو ليه. يلا هاك باقي جي عندنا، هاك كاينش دخل في بلاد طلع. يلا تحياتي لكم، سير ولدي ترتاح، سلم على l'équipe nationale وقول لهم تحيات مجلبه بغيتو دابا، وتحياتي لكم كاملين. يلا الله يرضي عليك، الله يرضي عليك اوليدي، الله يكون منك. سير اوليدي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك اوليدي، وحنا راضيين عليك ادياس. يلا يا hasta mañana ان شاء الله، ولا hasta la news qui vient ان شاء الله اللي جاية زعما prochaine bienvenido، ياكو هكا ياكو هكاك. Hasta luego ان شاء الله. هي قال لك ميرسي المغرب، تبغيونا ونبغيوكم. بغينا ما نبغيكم، البغو ديالكم خليوه عندكم في بلادكم، الله يرحم لكم الوالدين. البغيو ديالكم شقوه في الزلافه وشربوه. نبغيوكم تحيا مغرب، مغرب يقرب على موك الحلال. يلا عطيوني في التسع، يلا بالك حيدو. تحياتي، تحية ملكية عسكرية لجميع الشعب المغربي وللعائله الملكية الشريفة. يلا تحياتي اخوتي، تحياتي، مع السلامة. مجلبه بغيتو دابا، يلا عشاء الملك، يلا تحياتي. إخواني وأخواتي متتبعي وأوفياء قناة اضحك مع كاميليا كوميديا توب، أخوتي وخواتاتي، كنتمنى أن هذا الفيديو إن شاء الله يكون لقاكم في أتم الصحة والعافية، وإن شاء الله يلقاكم يلي باغي عاد غيلقاهم إن شاء الله يلقاهم في أتم الصحة والعافية، أنتم وناسكم وحبابكم وكاع اللي عزيز عليكم. كنتمنى ينال ما أقدمه إعجابكم، وكنتمنى تشجعوني بالاشتراك وباللايكات وبال partage وبالتعليقات ديالكم وباي وسيلة دعم ممكن تدعموا بهذه القناه، لان الدعم تيتشاف عند اليوتيوب، وبصح نيت القناة اللي تتدعم راه كيزيد بها اليوتيوب القدام. ومن طبيعة الحال يعني كاين بزاف ديال الخاصيات ديال الدعم، من ال super thanks، super chat، الى غير ذلك. المهم اخوتي خواتاتي اللي يقدر على شي حاجة يديرها، وانا شوفوا غير المحبة ديالكم هي اكبر دعم ليا واكبر مكسب ليه، اللي يخطيكم عليا كاملين من طنجه حتى للقويره، وحتى الناس الحباب ديالي اللي على برا ديال المغرب، سواء كانوا في دول اوروبية او في دول عربية، كلكم على راسي من فوق، احبكم في الله حبا خالصا لوجهه الكريم. تحياتي، مع السلامة.